خايفة ما نلاقي شيرين. وإذا ما مشي الحال؟ بتموت ساعتها. شو هالرأي هذا؟ نيسان ومحمود لساتهم صغار كتير، حرام يتيتموا بهالوقت. شو بدك بالمقابل؟ بدي أعمل كل يلي بدي إياه. البنت اللي عندك ممكن تشكل خطر علينا، وأنا ناطر هالشي. عن جد هلأ أنت بتحبها لمنار؟ أكثر من الحب. منار ما بيهون علي يشوفك تعبان. امرأة. الإنسان يلي بحب ما بيموت. يومياً 6:45 المساء على MTV.